سلام حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. يلا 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 شوفوا الفيديو، زربوا ميلفاي يجي روعه روعه بلا لاباط فويتي. جبت لكم واحد لاباط ماجيك سهله ويجي الميلفاي تاعها روعه. المهم البنات ما نطولش عليكم في الهضره بلا بلا بلا. عندنا زوج كيسان تاع فرينه. انا استعملت هذا الكاس، درت زوج كيسان تاع فرينه نخلتهم. عندي مغرف كبيره نتاع السكر، مغرف كبيره نتاع الخل، ونص كاس تاع الزيت والماء باش نلمو العجينه، وشويه نتاع الملح. ما ننساوش الملح توجور في الحلويات نتاعنا البنات، الرشه نتاع الملح. يلا شوفوا حبيباتي، بعد ما درت المغرفه تاع السكر خلطتها مع الفارينه والقصه نتاع الملح، نضيفوا مغرفه نتاع الخل نخلطوها هكذا. ونضيفوا نص كاس تاع الزيت نتاعنا، ونبسوا العجينه البنات، نبسوا العجينه نتاعنا. نضيفوا نص كاس نتاع الزيت ونبسوا العجينه تاعنا. ندخلوا كامل هذاك الزيت في الفارينه ونلمو بالماء. انا نبسها ونرجع. سمحوا لي البنات، قلبت الكاميرا. المهم ها شوفي، بعد ما بسسناها دوكا نبداو نضيفوا في الماء تدريجيا، ما تضيفوش خطره واحده باسكو حتحصلوا مع العجينه غير بشويه حتى تكملنا العجينه تاعنا. ولو كل وحده على حسب لافارين تاعو البنات، كاين لافارين اللي تشرب وكاين لافارين اللي ما تشربش. وبعد ما نلموها البنات بالماء نخلوها ترتاح في الثلاجه من نص ساعه حتى لساعه. هذيك هي بد ما نوجدوا لا كريم نتاعنا. شوفوا البنات، انا نكمل نلم العجينه تاعي ونوريكم القوام نتاعها. شوفوا حبيباتي، بعد ما لميت العجينه تاعي، الكاس كنت معمراته، شوفوا ديت منه قولوا النص. المهم شوفوا العجينه، القوام تاع العجينه تاعي كيفاش تجي. المهم انا نخلي العجينه تاعي ترتاح ونجوزو لاكريم. حبيباتي لاكريم باتيسير نحتاجو زوج صفار تاع بيض، مغرفه كبيره تاع لا مايزينا، كاس ونص نتاع الحليب، عندنا 3 مغارف تاع السكر، مغرف كبيره نتاع الزبده، وعندنا لافاني. نبداو في طريقه التحضير. بياض البيض صفار البيض عفوا، نضيفوا له 3 مغارف نتاع السكر يكونوا كبار، 3 مغارف نتاع السكر. شوفوا هنايا معايا البنات، هذوك زوج حبه تاع البيض، صفار تاع البيض، درتهم 3 مغارف تاع السكر ونخلطوهم بيان. ودرت الكاس ونص تاع الحليب تاعنا، راني دايرتهم فوق النار يسخنوا بيان. انا نخلط بيان هذاك لو سكر مع البيض ونولي لكم. خلطت، بعد ما خلطت البيض مع السكر، نضيف المغرفه نتاع لا مايزينا ونخلطو ثاني البنات حتى يندمجوا لي كامل هذو لي زانغريديون. شوفوا البنات راني خلطت كل شيء. دوكا هذاك الحليب تاعنا اللي غلا لازم يكون سخون البنات، نضيفو شويه منه للبيض تاعنا ونحركو بيان. نديرو غير كميه قليله. ونرجعوا هذا الخليط على النار، نفرغوه فوق الحليب هذاك اللي راهو باقي البنات. شوفوا معايا البنات، بعد ما خلط هذيك الخرا تاعنا، شوفوا البنات تجمد لنا بكل سهوله. نحركو بالخف
ولافاني هي التاليه اللي نضيفوها البنات، لافاني مع الاخير، والملعقه تاع الزبده اوسي. انا شوفوا راهي عقدت معايا لا كريم باتيسير. نطفي عليها، نضيف ملعقه نتاع الزبده ولافاني. شوفوا معايا حبيباتي، انا غطيتها بان فيلم اليمونتير باش ما تدنش هذيك لاكوش، ديك الطبقه اللي تخسر لنا لا كريم باتيسير. انا خليها تبرد ومن بعد كي نوريكم طريقه تحضير العجينه. شوفوا معايا زاد بعد ما ارتاحت لي العجينه تاعي درتها انبوده قسمتها على 8 كويرات. دوكا نغطيها ونزيد نخليها ترتاح ديال 20 دقيقه في اخرى. حبيباتي بعد ما ريحوا العجينه تاعنا نجيبوا لي بول تاعنا، تكون عندنا ذوبنا الزبده البنات كميه من الزبده، وعندنا لا مايزينا، نجيبوا الصفايه عندنا ونجيبوا لو بانسو. دوكا نجوزو للطريقه، نحلو لي بول تاعنا نخلوهم مدورين، نحلوهم هكذا صغيرين. شوفوا بهذه الطريقه البنات نحلوهم رقاق، ما خافوش البنات. ونديروا نديروا لا مايزينا، نحلوهم بالمايزينا. هذه الوصفه تتطلب لا مايزينا بزاف البنات. انا نكمل نحلها فين ونرجع لكم. بعد ما حلناها هكذا البنات ندهنوا بالزبده، سمحوا لي البنات على الصوت تاع ونديروا لا مايزينا هكذا فوقها، ندروها هكذا، نزيدو نحلو لابول الزوجه ونحطوها فوق الثانيه. رانا درنا الثانيه، نديروا لها ثاني الزبده ولا مايزينا ونكملوا كامل حتى نكملوا كامل لي بول تاعنا. انا نكملهم ونرجع لكم. شوفوا معايا حبيباتي، راني درت كامل الطبقات كيما هكذا، زبده مايزينا والطبقه التاليه نخليها هكذاك. دوكا ندير شويه مايزينا من الفوق ونحلها كامل. شوفوا معايا البنات، انا بعد ما حليت العجينه تاعي كامل دوكا ندهنها بالزبده وندير لها لا مايزينا. انا ندهنها الزبده تاعي شويه جمدت، نذوبها ونرجع لكم. شوفوا معايا البنات، راني دهنتها بالزبده. دوكا نرش عليها لا مايزينا بهذه الطريقه، باسكو هذه الطريقه تاع الزبده ولا مايزينا هي اللي تعطينا لو فيتاج. دوكا نبقى نرولي فيها بهذه الطريقه، ندهن زبده ومايزينا بهذه الطريقه البنات، زبده كميه من لا مايزينا، ونرولي حتى نكملوا لي بودان تاعنا. انا نكمل ونرجع لكم. شوفوا معايا حبيباتي، بعد ما روليتها دوك نقسمها على 3 اقسام يكونوا متساويين. هذيكم 3 اقسام. شوفوا لي فيتاج البنات، شوفوا فيه هذه راهو يبان. شوفوا هذيكم، شوفوا البنات. دوك نجيب ان بابي كويسون البنات ونحل عليه الطبقات ونطيب بالطبقه. شوفوا معايا البنات، انا راني حليتها فوق ان بابي كويسون باش ما تعذبنيش. حليتها بهذه الطريقه وحلوها رقيقه البنات قد اللي تنجموا. دروك نثقبها كامل بهذه الطريقه ولا بفرشيطه باي حاجه، المهم نثقبوها
باش ما تطلعناش. نزيد فوقها ان بابي كويسون وندير فوقها حاجه ثقيله اللي تدخل الفرن البنات. ندير دوطخ بلاطو فوقها باش ما تتفخناش ونديرها طيب. انا نطيب كامل الطبقات ونرجع لكم حبيباتي. بعد ما طابت لي الطبقه الاولى انا شويه تحرقت لي مي معليش، هذه نديروها من تحت. ودرت لا كريم باتيسيير اللي كنت خلطتها بالفواي. دوك ندير طبقه فوق طبقه. راني طيبت الطبقه الثانيه ونزيد الثالثه ونوري لكم الكلاصاج اللي نديرو من الفوق كيفاش نصنعوه. هاي الطبقه الثانيه كيفاش طابت لي. دوك نديرها فوق الطبقه الاولى. نجوزو للكلاصاج تاعنا البنات. عندي بياض تاع حبابات نديرو كميه نتاع لو سكر غلاسي وعندي لهنا ذوق كراميل البنات. دوكا كل واحد واش يحب. اذا حبيتو لو كلاصاج يقعد بلون ديرو سكر غلاسي مع بلون دوف، ولا حبيتو غو كراميل. انا مانيش حابه ندير نسكافيه، ندير غير الكراميل. نخلط لي كلاصاج تاعنا ونرجع لكم. بهتي بعد ما درت الكلاصاج تاعنا من الفوق درت الخطوط تاع الشوكولا كما تعرفوا الميلفي. انا دوك ما نقطعوش دوكا، نخليه حتى يتماسك، نخليه ليله كامله وغد من داك نقطعو ونوريوكم في صحن التقديم ان شاء الله.